ولج انهجم بيتي، عمري 30 وانحكمت 20، راح اطلع عمري 50 شايب. انهجم بيتي، انهجم بيتي، راحت اطفالي وعائلتي، مشيت بدرب الاعوج ما فاد بي، الكل نصحتني، الكل نصحتني. انهجم بيتي، انهجم بيتي، انحكمت 20، 20 انحكمت، راح اموت انا طيب بالسجن. اميت على نفسي واهلي واولادي، حكموني 20. هذا درب الاعوج، والله الخلل بيا، اعرف الطريق اعوج ومشيت بيه، اعرف الطريق اعوج واعرف نهايته سجن، واعرف نهايته مرض، واعرف الله يحاسب، واعرف القانون يحاسب، واستمريت بدرب الاعوج وبدرب الغلط، ونصحوني واستمريت، حكموني 20. تستاهل، يطبني مرض، والله يطبني مرض، يطبني مرض. انهجم بيتي، عمري 30 وانحكمت 20، راح اطلع عمري 50 شايب. انهجم بيتي، انهجم بيتي، راحت اطفالي وعائلتي، مشيت بدرب الاعوج ما فاد بي، الكل نصحتني، الكل نصحتني. انهجم بيتي، انهجم بيتي، انحكمت 20، 20 انحكمت، راح اموت انا طيب بالسجن. اميت على نفسي واهلي واولادي، حكموني 20. هذا درب الاعوج، والله الخلل بيا، اعرف الطريق اعوج ومشيت بيه، اعرف الطريق اعوج واعرف نهايته سجن، واعرف نهايته مرض، واعرف الله يحاسب، واعرف القانون يحاسب، واستمريت بدرب الاعوج وبدرب الغلط، ونصحوني واستمريت، حكموني 20. تستاهل، يطبني مرض، والله يطبني مرض، يطبني مرض. انهجم بيتي، عمري 30 وانحكمت 20، راح اطلع عمري 50 شايب. انهجم بيتي، انهجم بيتي، راحت اطفالي وعائلتي، مشيت بدرب الاعوج ما فاد بي، الكل نصحتني، الكل نصحتني. انهجم بيتي، انهجم بيتي، انحكمت 20، 20 انحكمت، راح اموت انا طيب بالسجن. اميت على نفسي واهلي واولادي، حكموني 20. هذا درب الاعوج، والله الخلل بيا، اعرف الطريق اعوج ومشيت بيه، اعرف الطريق اعوج واعرف نهايته سجن، واعرف نهايته مرض، واعرف الله يحاسب، واعرف القانون يحاسب، واستمريت بدرب الاعوج وبدرب الغلط، ونصحوني واستمريت، حكموني 20. تستاهل، يطبني مرض، والله يطبني مرض، يطبني مرض. بكيت وهل بكاء القلب يجدي فراق أحبتي وحنين وجدي، فما معنى الحياة؟ شلونك؟ والله يما مو زين. ليش يما؟ يقول انا المظلوم ودرب السجن مو دربي. شلون يما تصير سوالف؟ لا تهتم، الله على الظالم. الله على الظالم ان شاء الله على الله. الظالم يما. محتاج شي ويا؟ سلامتك يما، اريدك طيبه. دير بالك على انشال على قضيتين، قضية غسيل أموال وقضية محتوى هابط. تمام؟ هسه إذا نجي على موضوع المحتوى الهابط، هاي قضية كلاوات وما فد شيء. ليش؟ من الناس أنا هذا الشاب يعني ما أعرفه شخصيا وما عندي شيء وياه، وبسيط جدا حتى فهمه على قده. تمام؟ يعني ما عنده ذاك المحتوى الهابط انه هو دا سمك ويبيع ويراهن واكل وانطيك وشون برنامج مسابقات، ها هي. تمام؟ مو ذاك المحتوى الهابط. بس القضية وين؟ القضية انه ابو جنة اكو عنده تصريح يقول اني املك ملكيتي 5 مليون دولار. سؤال هنا راح نشوفه ونحلل انا وياكم، انه اللي يملك 5 مليون دولار، هذا الفيديو من طلع من السجن. انطوني الفيديو. هذا ابونا وتاج راسنا هذا. ارجع ورا، يلا يلا. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله محمد. هذا ابونا. اوقف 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 اوقف، ايه شوية ارجع ثانية، ارجع اوقف. اعطيهم الصورة كاملة، اعطيهم الصورة كاملة. انا اسألكم بالله سؤال، هل هذا الشخص اللي يلبس شحاطة ام 5000 يملك 5 مليون دولار؟ زين، هذا الشاب قلت لكم ما عندي شيء وياه ولا اعرفه، ارجع لي، ما عندي شيء ولا اعرفه، بس انت لما تباوع على هيئة هذا الشاب، هل هذا يملك 5 مليون دولار؟ حلو، خلينا انشال على قضيتين، قضية غسيل اموال وقضية محتوى هابط، تمام؟ هسه اذا نجي على موضوع المحتوى الهابط، هاي قضية كلاوات وما فد شيء. ليش؟ من الناس انا هذا الشاب يعني ما اعرفه شخصيا وما عندي شيء وياه، وبسيط جدا، حتى فهمه على قده، تمام؟ يعني ما عنده ذاك المحتوى الهابط انه هو دا سمك ويبيع ويراهن واكل وانطيك وشلون برنامج مسابقات، ها هي، تمام؟ مو ذاك المحتوى الهابط. بس القضية وين؟ القضية انه ابو جنة اكو عنده تصريح يقول اني املك ملكيتي 5 مليون دولار. سؤال هنا راح نشوفه ونحلل انا وياكم، انه اللي يملك 5 مليون دولار، هذا الفيديو من طلع من السجن، انطوني الفيديو. هذا ابونا وتاج راسنا هذا. ارجع ورا، يلا يلا. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله محمد. هذا ابونا. اوقف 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 اوقف، ايه شوية، ارجع ثانية، ارجع، اوقف، اعطيهم الصورة كاملة، اعطيهم الصورة كاملة. انا اسألكم بالله سؤال، هل هذا الشخص اللي يلبس شحاطة ام 5000 يملك 5 مليون دولار؟ زين، هذا الشاب قلت لكم ما عندي شيء وياه ولا اعرفه، ارجع لي، ما عندي شيء ولا اعرفه، بس انت لما تباوع على هيئة هذا الشاب، هل هذا يملك 5 مليون دولار؟ حلو، خلينا انهجم بيتي، عمري 30 وانحكمت 20، راح اطلع عمري 50 شايب. انهجم بيتي، انهجم بيتي، راحت اطفالي وعائلتي، مشيت بدرب الاعوج ما فاد بي، كل نصحتني، الكل نصحتني. انهجم بيتي، انهجم بيتي، انحكمت 20 20 انحكمت، راح اموت انا طيب بالسجن. اميت على نفسي واهلي واولادي، حكموني 20. هذا درب الاعوج، والله الخلل بيا، اعرف الطريق اعوج ومشيت بيه، اعرف الطريق اعوج واعرف نهايته سجن واعرف نهايته مرض واعرف الله يحاسب واعرف القانون يحاسب، واستمريت بدرب الاعوج وبدرب الغلط، ونصحوني واستمريت، حكموني 20. تستاهل، يطبني مرض، والله يطبني مرض، يطبني مرض. انهجم بيتي، عمري 30 وانحكمت 20، راح اطلع عمري 50 شايب. انهجم بيتي، انهجم بيتي، راحت اطفالي وعائلتي، مشيت بدرب الاعوج ما فاد بي، كل نصحتني، الكل نصحتني. انهجم بيتي، انهجم بيتي، انحكمت 20 20 انحكمت، راح اموت انا طيب بالسجن. اميت على نفسي واهلي واولادي، حكموني 20. هذا درب الاعوج، والله الخلل بيا، اعرف الطريق اعوج ومشيت بيه، اعرف الطريق اعوج واعرف نهايته سجن واعرف نهايته مرض واعرف الله يحاسب واعرف القانون يحاسب، واستمريت بدرب الاعوج وبدرب الغلط، ونصحوني واستمريت، حكموني 20. تستاهل، يطبني مرض، والله يطبني مرض، يطبني مرض. يما شلونك؟ والله يما مو زين. ليش يما؟ يقول انا المظلوم ودرب السجن مو دربي. شلون يما تصير سوالف؟ لا تهتم، الله على الظالم. الله على الظالم ان شاء الله على الله. الظالم يما، محتاج شي وليدي؟ سلامتك يما، اريدك طيبه. دير بالك على. تاج، انهجم بيتي، عمري 30 وانحكمت 20، راح اطلع عمري 50 شايب. انهجم بيتي، انهجم بيتي، راحت اطفالي وعائلتي، مشيت بدرب الاعوج ما فاد بي، الكل نصحتني. انهجم بيتي، انهجم بيتي، انحكمت 20، 20 انحكمت، راح اموت انا طيب بالسجن. اميت على نفسي واهلي واولادي، حكموني 20، هذا درب الاعوج. والله الخلل بيا، اعرف الطريق اعوج ومشيت بيه، اعرف الطريق اعوج واعرف نهايته سجن واعرف نهايته مرض واعرف الله يحاسب واعرف القانون يحاسب، واستمريت بدرب الاعوج وبدرب الغلط، ونصحوني واستمريت، حكموني 20. تستاهل، يطبني مرض، والله يطبني مرض، يطبني مرض. بكيت وهل البكاء القلب يجدي، فراق أحبتي وحنين وجدي، فما معنى الحياة؟